زبرمها من اللي عرسنا مع شو ولا كم نقول من اللي زكمها من اللي عرسنا ما عادش نحوموا ولا نيك ولا على هيك معناها نتاع تفدليك وبرا، معناها ما عادش نحوموا ولا كم نقول لك ما عادش نحوموا زي قبل. اما قبل شوي خادم فيه زبرمها عامين كاملين تكوين النيك خادم فيه وحق الرب صدقني والله. كان تعرف كان عيني في هو يقول لك مجيبه ربي سبحانه، كان عيني في العرس والله تو نحلب باليمين راني شيباني، راني شيباني تو بتاع العرس. هي غير ساعتها هو معناها الله يرحمها المرحومة، معناها ناخذ في رايها، معناها مسكينه ناخذ في رايها، ومعناها هي مكسوبه معناها من امي وباباي. عندي كان اخت بس، معناها الاخرين خوتي من زوج بنات وولد، خوتي من الام البابا كل واحد وباباه. صدقني انا حتى تو معناها اللي يسمى لي عرست وكل شيء والله حشي لجوه كعكاس فيهم لا يجيني، وانا والله مانيش خايب معاهم زبرمها، مانيش خايب معاهم. تو ما ندير كان الخير ولا هني يقول لك تو نحكوا غير تو نفدك وكل شيء، والله مانيش خايب معاهم. تو حتى مرتي ماهيش مقصرة معاهم، معناها تعمل كان في معناها مسكينه على نياتها، معناها مش من اكل العباد اللي هي سببها. معناها الوها الناس لو يقول لك جت خالتي هذه اخت امي معناها من هيك من باباها كل شيء. لو المرة قلت لها يا امي هي من اللي عرست لاختي خضراء، هذه اختي من باباي. قلت لها يمي الله يرحمها عرسنا مع بعضنا، ديرنا عرس واحدة مصروف واحد، معناها الناس الاولى يقول لك مصروف واحد، الناس الاولى يقول لك لقمة واحدة لحمه واحدة بول على حشي جه امها، بول على امها. ديرنا لقمة واحدة خير من اللي بديرنا كل حشي كل بس بوضوع كل عرس الراحة. ديرنا عرس واحدة هي هنا بتمشي على راحة، وانا هنا بنقعد بنجيب لك العروسة ذمه هنا بالدار. هي ساعتها تشبح في الحالة متاعنا ضعيفة الحالة، هي قبل وقتها حتى في المعاقين مازال ما نخدمش، في البلدية مازال ما نخدمش. وقتها يكون كيف خرجت من زبرمها من القراية، كيف خرجت حتى القراية كيف خارج منها، معناها تشبح في الحالة متاعنا مضعضعه شوية. ساعات والله حق زبرم حق خبز لقته في زكمه بالدور وبالعشرين. والله تو وانا تفردت علي الامور وانا دار لي الفلك وكل شيء. لما كنت زبرم حق خبز لقته في زكمه بالدور وبالعشرين. به شوي قلت لها يمي دير لنا عرس واحدة، هي تشبح في الحالة متاعنا مضعضعه كل شيء. قالت سيب علينا بنديروا عرس واحدة، كل واحد عرسه الروحه وكل شيء، سيب علينا. أيوة. ولنا قعدنا كل شيء. بطبيله الرقاصه. ابو بزيزي شيلي حوت. لباس.